بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على إمام المجاهدين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع هديه إلى يوم الدين. اللهم صل على الحبيب المصطفى صلاة تنجنا بها من الهموم والآفات. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تمحو بها عنا السيئات وتمنحنا بها أعلى الدرجات في الحياة وبعد الممات. أما بعد، اسمحوا لي أن أنقل لسيادتكم تحية 15 مليون صوفي بجمهورية مصر العربية، بلد آل بيت رسول الله، بلد الأولياء والأقطاب والصالحين. أقدم تحية حب وإعزاز إلى فخامة السيد رئيس جمهورية الجزائر الذي تفضل فوضع هذا الملتقى تحت رعاية سيادته السامية. ثم نقدم تحية حب وإعزاز إلى الأخ العزيز الشيخ خالد بن تونس شيخ السادة العلوية، الذي يبذل جهداً ملموساً في سبيل نشر سماحة الإسلام في مختلف أنحاء العالم، فجزاه الله عنا كل خير. تحية إلى المنتسبين للسادة العلوية، تحية لكل من ساهم في إعداد وتنظيم هذا الملتقى الحضاري، تحية إلى شعب مستغانم، تحية إلى كل مواطن من أبناء دولة الجزائر الشقيق. ثم أحيي سيادتكم جميعاً بتحية الإسلام: السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. شاء المولى عز وجل أن ألتقي بالشيخ خالد بن تونس هنا في مستغانم، بلد قطب الأقطاب الشيخ العلاوي. وحول هذا الملتقى وأهدافه قال لي ببساطة شديدة: الهدف أن نجمع الناس على الحب. فقلت لسيادته: سأتحدث فقط عن الحب. ومن المعلوم أن الإنسان يتكون من شقين أو جانبين: جانب المادة وجانب الروح. وكلنا يتابع عالم اليوم الذي جنح للماديات، فطغت المادة على الروح، فاختلت الموازين وتبدلت القيم والمفاهيم. وكلما توجهت إلى أهل الصلاح تأكدت أنه لا إصلاح بلا صلاح. والحديث لسيادتكم مهمة صعبة، إذ أنني أخاطب أهل الصلاح الذين يعول عليهم في الأخذ بيد البشرية للنجاة من الفتن والانقسام والاختلاف والعنصرية. ولكن قد يشفع لي الحب وسيلة لسيادتكم لسماعي لا أحسن ولا أنقى من الحب عند الصوفية، لأنه يتعلق بحب الله عز وجل وحب رسول الله صلى الله عليه وسلم وحب عباد الله. ومحبة المولى بحورا لا سواحل لها، ولكن كيف تحب الله؟ الإجابة: إن استطعت أن تهب كلك لمن أحببت فلا يبق لك منك شيء. والمقصود أن تهب إرادتك وعزمك وأفعالك ونفسك ومالك ووقتك لمن تحبه، وتجعلها حبسا في مرضاتي، فلا تأخذ لنفسك منها إلا ما أعطاك فتأخذه منه له.
والعبودية لله تعالى مصحوبة بالمحبة. متى انحلت المحبة انحلت العبودية، والله أعلم. وقد قضى الله يوم قدر مقادير الخلائق بمشيئته وحكمته البالغة أن المرء مع من أحب، فيا لها من نعمة عظيمة على المحبين. كما إن المحبة من أعلى مقامات العارفين، وهي إيثار من الله تعالى لعباده المخلصين، ومعها نهاية الفضل العظيم. قال الله جل قدرته: يحبهم ويحبونه. وقال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. وعلى المحبين إقامة البينة، فلما تعدد مدعي المحبة طولبوا بإقامة البينة على صحة دعواهم: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. فتأخر الخلق إلا من ثبت اتباعهم للحبيب في أفعاله وأقواله وأخلاقه. والمحبين لله تعالى على درجات من المحبة بعضها أعلى من بعض، فأشدهم حبا لله أحسنهم تخلقا بأخلاق الله، كما يقول في ذلك ابن عطاء الله السكندري رضي الله عنه وأرضاه: إنما أراد منك أن تتحقق من أوصاف عبوديتك وتتخلق بأخلاق ربوبيته. كونوا ربانيين. وأوصاف الربوبية هي أوصاف الكمال، فمن تخلق بأخلاق الربوبية تجلى عليه تعالى بوصفه، ومن تجلى عليه بوصفه محى وصفه بوصفه، فتصل إليه بما منه إليك لا بما منك إليه. وهو معنى قوله تعالى: يحبهم ويحبونه، فلولا حبه لهم ما أحبوه. وهناك أسباب عديدة جالبة لمحبة المولى عز وجل، منها تلاوة كتاب الله، أداء النوافل بعد الفرائض، دوام ذكره على كل حال باللسان والقلب والعمل والحال. فنصيبك من المحبة على قدر نصيبك من هذا الذكر. فمن تواضع لله رفع، ومن تكبر وضع، ومن أكثر ذكر الله أحبه الله. ومن الأسباب الجالبة لمحبة المولى أيضا إيثار ما يحبه المولى على ما تحب. دع ما تهوى إلى ما يهواه، تبلغ مناك وعنك يرضى الله. إن لله 99 اسما من أحصاها دخل الجنة. ولذلك قال ابن عطاء الله في حكمه: إن لم تحبه لأجل وصفه فأحبه لأجل فعله، فهل رأيت منه إلا حسنا، وهل أزدى لك إلا مننا. كما أن مشاهدة إحسانه وإيلائه ونعمه الباطنة والظاهرة داعية حتما إلى محبته. كما أن انكسار القلب بكليته بين يدي الله تعالى، والخلو به وقت النزول الإلهي لمناجاته وتلاوة كلامه، والوقوف بين يديه، ومجالسة المحبين الصادقين الصالحين، ومجانبة كل سبب يحول بين القلب وبين المولى عز وجل، كلها أسباب جالبة لمحبة المولى عز وجل. إن المحبة في حقيقتها هي شهادة أن لا إله إلا الله، لأن الإله هو الذي يؤله حبا وذلا وخوفا وطمعا، رجاء وتعظيما وطاعة له. تؤلهه القلوب أي تحبه وتذل له. قال بعض السادة العلماء بالله: إذا تم التوحيد تمت المحبة، وإذا جاءت المحبة
تم التوكل، وإذا تم التوكل تم الإيمان، وإذا اجتمع كل ذلك كان ذلك يقينا. ويقيني أن حب الله تعالى هو ركن الدين، وهو أصله وهو منبعه وغايته الذي لأجله جاءت الرسل وأنزلت الكتب، وهو الأساس الذي علمنا إياه النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. وهو الأصل الذي قام عليه مفهوم التصوف الذي لقنه الشيوخ للمريدين، فأصبحت محبة المولى غاية السالك لله عز وجل. وخلاصة القول: إن المحب الصادق إن نطق بالله وبالله، وإن سكت سكت لله، وإن قام فبأمر الله، وإن سكن فسكونه استعانته على مرضاة الله، فحبه لله وبالله ومن الله وعلى الله، وهو في معية الله. ودليل صدق تلك المحبة هو اتباع المصطفى صلى الله عليه وسلم في كل ما أمر به أو نهى عنه، فالمحب مطيع دائما لمن يحبه. ولذلك قيل: لو كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لمن يحب مطيع. واتباع الرسول صلى الله عليه وسلم وطاعته هما الدليل على محبة الله تعالى. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. إن محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم هي دليل الإيمان الصادق، مصداقا لقوله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ماله وولده والناس أجمعين. وليس هذا الحب عاطفة جوفاء، إنما هو حب حقيقي نابع من القلب ومن العقل معا. ومن أحب الله وأحب رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب خلق الله. ولمحبة الخلق أنواع عديدة، أفضلها محبة المؤمن لأخيه في الله تعالى، أي حبا خالصا لا منفعة من ورائه. فإذا كانت المحبة ضروبا فأفضل ضروبها محبة المتحابين في الله عز وجل، النابعة في الحقيقة من محبة العبد لله تعالى، وهي الجالبة لمحبته سبحانه لهذا العبد. وإذا أحب الله عبدا جعله من المحبوبين بين خلقه. قال ابن القيم رحمه الله تعالى: إن المحبة هي المنزلة التي فيها تنافس المتنافسون، وإليها شخص العاملون، وإلى علمها شمر السابقون، وعليها تفانى المحبون، وبروح نسيمها تروح العابدون، فهي قوت القلوب وغذاء الأرواح، وهي الحياة التي من حرمها فهو من جملة الأموات، والنور الذي من فقده فهو في بحار الظلمات، والشفاء الذي من عدمه حلت بقلبه جميع الأسقام، واللذة التي من لم يصفر به فعيشه كله هموم وآلام. إذن لا بد من ضبط النفس الإنسانية، فإذا ضبط الإنسان نفسه الغضيبة وانقاد لنفسه العاقلة صار الناس كلهم له إخوانا وأحبابا. وإذا أعمل الإنسان فكره رأى إن ذلك واجب، لأن الناس إما أن يكونوا فضلاء أو نقساء، فالفضلاء يجب عليه محبتهم لموضع فضلهم، والنقساء يجب عليه رحمتهم لأجل نقصهم. فيحق لمحب الكمال أن يكون رحيما بجميع الناس، ممتنا لهم رؤوفا بهم. فإذا كان من المعروف أن العدل أساس الملك، فلو تحاب الناس وتعاملوا بالمحبة
لاستغنوا بها عن العدل، فقد قيل العدل خليفة المحبة يستعمل حيث لا توجد المحبة. عفوا سيدي، الخاتمة من فضلك. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رجل سأل النبي صلى الله عليه وسلم: متى الساعة يا رسول الله؟ قال: ما أعددت لها؟ قال: ما أعددت لها من كثير صلاة ولا صوم ولا صدقة، ولكنني أحب الله ورسوله. قال: أنت مع من أحببت. إن حب الله وحب رسول الله وحب خلق الله هو كمال الإيمان وحسن الإسلام، وتلك المحبة هي غذاء الأرواح والقلوب، بها نستشعر حلاوة الإيمان ونتذوق طعم الرضا ونتنعم بالسعادة في الدنيا والآخرة إن شاء الله. ومن هذا الملتقى الهام اسمحوا لي أن أوجه رسالة إلى العالم أجمع. نقول إن الإسلام دين محبة وسماحة وعلم وعمل وعطاء، فلندعو البشرية لنبذ الخلاف. تعالوا نتفق، تعالوا نتحد، تعالوا نزرع ونبني، تعالوا نضع الإنسانية في المقام الأول، تعالوا نجتمع، لا نجتمع على الهدم والدمار، بل نتفق على الحب والبناء، لا نساهم في قتل الأبرياء، بل نتعاون لنقدم الطعام والدواء. فمن أحيا نفسا فكأنما أحيا الناس جميعا. لا نصنع قنبلة ولا ننفق على السلاح، بل نبني مدرسة ونشيد جامعة، نزرع أملا، نمد أيدينا، نفتح قلوبنا، نهيئ عقولنا، نقبل ونحب كل خلق الله. فهل مجيب؟ أدعو المولى عز وجل أن يجمعنا بالحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، وأن يجعل هذا الملتقى ملتقى حب يشع للعالم علما وسلاما وأمنا وأمانا، وعلى الله قصد السبيل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع هديه إلى يوم الدين. Premièrement, permettez-moi de vous transmettre le salut de 15 millions Sophies de l'Égypte à tout le peuple égyptien, à tout le peuple algérien. Dieu a fait que ma rencontre avec Sidi Cheikh Khaled soit ici à Mostaganem, qui m'a parlé de ce colloque, en me disant l'objectif est de réunir les gens autour de l'amour. Me voir parler est une responsabilité lourde, soit avec l'eau de l'amour qui vient de lui. C'est quoi l'amour donc? Donner tout à ton bien-aimé, ne garde rien et accepte ce qu'il te donne. L'être est avec son amour, l'amour est un don qui vient de lui. Le bien-aimé, il veut de toi que tu te réalises ses attributs et que tu les remplaces par les siens. Il est peut-être attribué ou bien accordé par lecture du Coran, prière en plus, l'invocation. Laisse ce que tu aimes pour qu'il t'aime. Le cœur soit totalement orienté vers lui pour recevoir cette lumière. Cet amour est incarné dans La ilaha illallah. L'unicité envoie l'amour, la confiance. Après la confiance, il y a la foi, et la foi, c'est la certitude. Parle par lui. Quand il t'ordonne de se taire, il faut le faire. C'est lui qui ordonne et c'est lui qui est en toi. Suivre le prophète est la meilleure évaluation de cet amour. Aimer les créatures, aimer en Dieu et aimer vers Dieu. Si Dieu aime une personne, il sera aimé par la création. Celui qui n'a pas cet amour est un être mort. Le vrai amour, c'est une miséricorde. La justice est une substitution de l'amour là où il fait défaut. Vers tout le monde, je m'adresse. Notre islam est une religion d'amour, de don, de tolérance. Mettons l'humanité en premier. Venons au secours de tous les êtres. Donnons de l'aide et ouvrons nos cœurs. De ce colloque, j'aimerais bien que ce soit un colloque d'amour et pour cultiver et s'aimer l'espérance.